السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الخامس عشر من دورة جيكويري للمبتدئين. في الدرس السابق شفنا كيفاش تعاملنا مع السي اس اس، كيفاش زدنا دي كلاس سي اس اس يعني الدوكيمون ديالنا. في هاد الدرس هذا غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع لي بارون. مثلا كل اليمون فهو يعني عندو البارون ديالو، عندو التشيلدرن ديالو. فكنظن بان الناس سمعتيني كنقول البارون تشيلدرن وهادي الفيس. فمثلا الا جيت لهنايا هاد الاش 3 هذا فشنو هو البارون ديالو؟ فالبارون ديالو هو هاد الديف هادي، وهاد الديف هادي البارون ديالها هو هاد الكونتينر، وهادي البارون ديالها هو البادي، والبادي البارون ديالو الاصلي هو الاش تي ام ال. فكنوصل لهنا الاول يعني باليز ولا طاق اللي كتكون هي يعني البارون، يعني بحال تقول الكرون بير ديال كاع لي زاليمون اللي عندي. كاين عاوتاني يعني التشيلدرن. فالتشيلدرن كل اليمون عندو يعني لي فيس ديالو. فمثلا هاد الديف هذا كيتعتبر بأنه تشايلد ولا يعني فيس، وهادو يعني دو تشيلدرن. هاد الديف هادي هاد هادو كلهم يعني دي تشيلدرن ولا دي فيس. كاين أنني نزيد هنا، نزيد واحد كلاس نسميها مثلا معين. فإلا جيت مثلا بغيت نعرف أنا البارون ديال هاد هادي، فكنسترجع نسترجع ليليمون اللي عندو الإد كيما كنا شفنا لينك. كنعطيه لينك كنقول بوان بارون، ميثود اللي هي بوان بارون كنريتورني بها يعني البارون ديالو. نقدر نجي ندير انا هنايا اليرتس، نديرو اليرت للبارون ديال هداك ليليمون تيليزي. درت كليك فغادي يعطيني اوبجي. فما غادي نحيد انا اليرت وندير كونسول بوان لوغ احسن. جيت دابا اكتيفيزي، جيت لهنا للكونسول كليك فعطاني جيكويري انيتس. فهنايا هي الديف مين. ففي الديف مين هي هادي، هاد المين هادي اللي عندها الكلاس مين هي هادي. فهي يعني البارون ديال الأف. إلا شفنا هنايا عندي تشيلدرن، هادو قاع لي تشيلدرن اللي كاينين فيها. فعندي الاش 3 كيما قلتلك اللي هو هذا. عندي الديف فورم جروب اللي هي هادي. عندي الديف فورم جروب رقم 2 اللي هي هادي. وعندي الديف وعندي الفورم جروب رقم 3. عندي الفورم جروب 1، فورم جروب 2. فعندي غير 2 ديال لي فورم جروب، ديف ديف فورم جروب و ديف كلاس فورم جروب. كاين ديف ديف فورم جروب و ديف كلاس، و كاين لينك. فمعرفتش علاش عطيه. المهم هادي الفورم، هادي الفورم فيها كلشي يعني فيها لو شون الاول و البوطون anyway. كاين هاد يعني اللينك. فهادوما هادي يعني ممكن انك تدخل حتى للكلاس ليست. فالكلاس ليست فيها قاع لي كلاس اللي عند البارون. فالكلاس اللي كاينه هي يعني المين. فكاينه كلاس وحده الا شفتي هنايا يعني المين. فممكن يعني انك تجي لهنايا وتدير اد. مثلا بغيت انا نزيد البارون نزيدلو واحد الكلاس مثلا. فغنجي نشوف هنا فهاد الستيل واش عندي شي كلاس اللي ممكن انها يعني تدير شي تغيير على الوايدز كدا، شي حاجة اللي فيها باك جراوند بوست. نقدرو نجيو نبدلو هادي نديرو لها سي نشوفو شي كولور اخر اللي غالق سي هكذا. تنزيدولو هاد الكلاس بوست يولي عندو هاد الباك جراوند هادي، ونزيدلو الكلاس اللي هي بوست.
فغادي من غنزيد الكلاس غنزيدها للبارون ديال هاد هادي، فالبارون هو هذا الديف مول المين مول الكلاس مين. جيت درت اكتواليزي فكليك فهي تزادت لي الكلاس كيما كتشوف هنايا، فولا عندي يعني ملي منزدتها زدت البارون ديال هاد لو ليان هذا، فملي كنكليكي على البوطون كتزاد يعني هي تزادت. هما يعني فاش كنحتاجو هاد لي بارون فأغلبية كنحتاجوهم يعني ملي كنكون كنخدم يعني ب يعني بحال هكدا كنبغي نزيد يعني دي كلاس أولا كنبغي نريكوبيري واحد الكلاس مثلا، بغيت نريكوبيري هاد الكلاس هادي ونقدر ندير مثلا حتى إلا بقيت عاقل إلا بغيت كلاس ليست كنعطي كلاس هنايا، حيت تما كاين كلاس بارون هايلي. فمعرفتش علاش كليكيت هنايا شتا هادشي، كندير بوان كلاس ليست. فالكلاس ليست هي هادي اللي كتشوف هنايا اللي شفنا، يعني قاع لاخر لي كلاس اللي عند فعند المين و عند البوست، فنقدر ممكن انني بوان كلاس ليست هنايا مثلا وكنتيستي واش فيها يعني واحد contains مثلا post. كنتيستي مثلا بغيت نتيستي على البارون واش عندي فيه واحد الكلاس، كندير if مثلا إلا كانت هاد الكلاس alert yes. جينا دابا درنا اكتواليزي درنا فاليدي، شنو هنايا كداكداشي is not function. كنبين انني غلطت في شي حاجة anyway. فهنا شي خطرات كنجمع ما بين الجي كويري وما بين الجافا سكريبت، فهاد هادي يعني كتخدم حتى في الاخر كتخدم حتى في الجافا سكريبت، فشي خطرات كنبغي ندير شي حوايج اللي في الجي كويري وما كيعطيوش anyway. المهم هو هذا البرينسيپ ديال البارون. قلنا حنا زدنا للبارون كلاس بوست، ممكن انك تحيد مثلا الكلاس تدير ريموف مثلا، منين كليكي على ليان نحيد الكلاس اللي هي مين مثلا هنايا نجي نتيليزي